عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في قناتي او عروستي. اليوم غادي ندير معكم الحريره ان شاء الله المراكشيه. نبداو. عندي الزيت البلديه، عندي زيت المائده، عندي بصله مجلده، عندي الملحه، الخرقوم، عندي البزار، عندي سكينجبير عفوا، عندي البزار، عندي القزبر اليابس، عندي هاد السكان ديال الكرافس، عندي الكرافس، المعدنوس والقزبر، عندي المرق تاع اللحم، مطيشه، طحونه، عندي زلفه الحمص، كاس ديال العدس، زليفه ديال المحمصه، مطيشه، الحك ديال الطايبه. نبداو على بركه الله. نبداو بهاد الزويطه تاع المائده. بسم الله. نديرو عليها الملح والخرقوم باش نخلو داك الخرقوم بالجبس يتقلب باش يتقلب. معلقه كبيره. ها هي البصله بدا تطيح، نزيد فيها شويه الزيت البلديه، نزيد سكينجبير، البزار، القزبر اليابس، العويدات ديال الكرافس، نزيد الحمص. انا ما كنحبش منه بالبيجامه، كنخليه بالبيجامه نتاعته منقيش كيجي زوين. نزيد عليه مطيشه سلقتو وطحنتها. بسم الله. نزيد عليه شويه بشاميل عادي. نزيد الكرافس، الربيع ما كنديرو تالاخر ديال الكرافس، حط فيهم دوك العصيات قاصحين شويه اغلاط. صافي. دابا عود ما نخلي المطيشه تقلى، فناخذ الوقت، بحال الوقت زعما عفوا، كنسد عليها وعيني ميزاني باش ما تحرق لياش. كنسيب الحمص شويه على ما تقلى المطيشه، كيصيب الحمص نص طيبه، عاد ندير عليه العدس دغيا يطيب ليا، ما تشدش معايا الوقت. وبقاو معايا حتى الشكل النهائي ان شاء الله. نجي نحل الكوكوت باش نمرق وندير العدس. بسم الله. الحمص هو طاب للطيبه، ندخلو الطياب، ندير دابا العدس حتى هو دغيا يطيب. المرق تاع اللحم. بسم الله. ما بغاش نمرق هو يطيب. دابا غادي نسد عليه 5 دقائق ونعاود نمرق وندير التقليح ان شاء الله. طبعا غادي نحل الكوكوت باش نبلي نرمي الحمصه. بسم الله.
عندي طايب. باش نربحو الوقت. المحمصه وندور الدقيق. القصيبه ثاني دخلتهم الفران، ما صورتهمش معاكم او ما دخلتهم الفران باش يطيبوا، باش كنطبقوها ان شاء الله. تغلى باش نرمي المحمصه. هاي غسلتها، هاي المحمصه غسلتها. ندور الدقيق دابا. غربت الدقيق. بسم الله. بسم الله. خمس مرين درتي كيلو التكويرات. الصبر ما غادي نديرو تالي ربما نص دابا ونص طالبي نطفيه. عزيز عليا تبقى فيه ديك الريحه ويبقى داك اللوين هكا قدام. حتى انا ما تخصنيش حاجه. مين محمصه من بعد ما غسلتها ونقيتها نرميها. الريحه تبارك الله عاطيه غزاله. نرمي شويه القزبور دابا. ناخذ التالي وإلا جاني ناقص نجيب شويه من داك الاخر اليابس. عندي المثل الاخر اليابس هو المعدنوس والقزبور. بسم الله بسم الله بسم الله. نبقاو هكا مستمرين كنكبو الدقيق كامل. بعد ما دورت الحريره ها هي وقفات ونخليوها تطيب ان شاء الله. تطيب وغادي تشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله بحول الله. وهذا ما غادي نزيدو فيه نطفي عليه 10 الربيع. عزيز عليا يبقى فيها هكاك باش يعطيني اللون. نزيد هذاك شوك الربيع. هذا الشكل الربيع نزيدو باش يعطيني هاد اللون هكايا. هذا هو الشكل النهائي ديالنا تاع اليوم. قبال حمر الكرموس الحريره هانتوما كيف تمشي بنينه ولذيذه بهذاك الماء تاع المرق تاع سميتو تاع اللحم. ما فيها كاع اللحم هانتوما شفتو. ونتمنى ان شاء الله تعجبكم. ما درت فيها لا كنور لا والو، طبيعيه. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتصايبوها وتاكلوها وتشربوها بالصحه والسلامه يا ربي. السلام عليكم.